انتهينا من شبلنة أو عمل ريبولينج للسي بي يو. صلوا على الحبيب محمد، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين، ولا أي غلطة على الإطلاق. نكمل مع بعضنا عملية فك السي بي يو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا فيكم بمركز تيليفولت ستور، مركز صيانة محترف. معكم محمد حوير. اليوم عندنا مشكلة بآيفون إكس. هذا التليفون أو البورد إجاني من محل. هذا المحل في عنده شاب بيشتغل مبتدئ يعني، فعم يركب الشاشة، عم يجمعه للموبايل، عم يسكر الشاشة. طبعا لما بيعرف الايفون فيه عدد براغي معين، وكل برغي بيركب بمكان معين. فهذا الشخص بشكل مختصر مركب برغي غلط بمكان غلط، فثقب البورد، يعني بخش البورد. البرغي هذا الطويل ادى الى ثقب البورد، وبالتالي البورد توقف عن العمل كليا. رح افرجيكم البورد كيف صار بعد ما انثقب. مثل ما شايفين هذا الثقب. طبعا هذا الثقب غير موجود، هذا بورد تاني مثله. شوفوا الفرق، هذا بورد وهذا بورد. تمام، هون بيركب برغي. فمثل ما شايفين انتو هدول بوردين نفس الشيء. طبعا الاكس هو عبارة عن طبقتين بورد، طبقة عالية طبقة واطية، لحتى بس بشكل مبسط نفهمكم شو اللي صار. هون بيركب برغي، تمام، وهون بيركب برغي. هدول البرغيين لازم يكون في طول معين، برغي خاص لأله بيركب فيه. اذا كان طويل بينثقب البورد. فالاخ شو عمل؟ ركب برغي طويل هون وثقب البورد. هلا هون البورد مسكر، شوفوا هاي الجهة وهي الجهة الثانية مسكر، هون ما في شيء. فوقت ثقب البورد مثل ما انتم شايفين كيف مبين من الجهة الثانية، بخش البورد من هاي الجهة. تمام. الغلطة بالايفون الاولى هي الاخيرة، وخاصة من الفنيين اللي ما عندهم خبرة كافية لهذا الموضوع. فالحين يحتاج عملية سواب للطبقة العليا. عملية سواب، شو هي عملية السواب؟ بشكل مبسط هي نقل عدة ايسيات من الطبقة العطلانة الى طبقة جديدة اخرى. تمام. بنبلش نقول بسم الله. هذا هو البورد اللي راح ننقل عليه الاي سي سي بي يو والاي سيات الثانيه. طيب، انا هلا نظفت حوالين سي بي يو. في ماده الاندرفيلد او الماده السوداء اللاصقه موجوده حوالين السي بي يو. انا شلتها يعني حوالين السي بي يو. هلا صار جاهز مشان ما تطلع الايسيات اللي ملتصقه بالسي بي يو، مشان ما تطلع معه. تمام. فانا نظفت حوالي السي بي يو ان شاء الله. تمام. هلا بدي اختار مكان لحتى انا دخل فيه الشفره، لحتى انا اقدر ارفع السي بي يو. تمام. اول شيء في شغله كتير مهمه، لازم يكون الهواء او الحراره عكس اتجاه اي سي الباور، حتى ما يطلع منها كرات تصدير. تمام. فانا بشتغل باليمين، الهواء بكمشه بايدي اليمين بهي الجهه. فلازم يكون الاي سي من هذه الجهه، واتجاه الحراره بالعكس، يعني مشان ما يجي الحراره على اي سي الباور. ويفضل انك انت يعني حرصا منك انك انت تحط لزاق عازل على اي سي الباور. تمام. فنحن راح نحط لزاق عازل مثل ما عم تشوفوا هلا. تمام. اوكي، وبنحط على هي الجهه كمان، ما في مشكله يعني، اكثر امانا حتى ما تتعرض اي القطع لحراره.
مثل ما شايفين. هلا ان شاء الله تعالى نحن امورنا جاهزه. طيب انا كيف بدي اختار مكان؟ مثل ما شايفين انتم حوالين السي بي يو في كتير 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 مكونات، ملفات، مكثفات، مقاومات. فانا بدي اختار مكان لحتى انا ادخل فيه الشفره، تمام، لحتى ارفع السي بي يو. وين هذا المكان؟ في عندي مثلا هذا المكثف، شايفين عم حط لكم عليه انا هذا المكثف وهذا المكثف. ما في مشكله عندك ابدا، فيك انك انت تشيلهم تحطهم على جنب، وعند التركيب ترجع بتركبون عادي، ما في عندك ولا اي مشكله. حتى لو انت اثناء رفع السي بي يو طلع معك اي مكون، عادي جدا ما تتلبك او تاكل هم، فيك ترجع ترجعه. بس الاهم من هيك انك انت تكون عندك الخبرة الكافية لحتى انت تقوم بهي العملية، لانه بدك تحافظ على البورد، لانه راح نرجع نركب عليه، وبدك تحافظ على السي بي يو، تمام. فلازم انت تستخدم حرارة معينة ودرجة حرارة معينة وهواء معين، وتكون على دراية بهذا الموضوع. فان شاء الله تعالى اول شيء راح نشيل المكثفين هذول، ان شاء الله نرفعهم. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا في حواليهم اندرفيلد او حماية نشيلها، ما في عنا مشكلة ابدا. انا بشتغل بشفرة، انتبه كتير ما تضرب السي بي يو اثناء التنظيف، لانه السي بي يو بيتأذى، تمام. هلا بالملقط بنحاول نشيل المكثفين هذول. نرفع الهواء شوي. نحط بعض الفليكس، تمام. لأنه نحن هذا المكان عم نشيل المكثفين، لأن هذا المكان بدنا نستخدمه لحتى نحن ندخل الشفرة تبعنا لحتى نحن نرفع السي بي يو. مثل ما شفتوا هذا أول ليكم مبين واضح عندكم، أول مكثف نحطه على جنب، نحط هون شوية فليكس مشان ما يضيع، تمام. نرفع المكثف الثاني، يعني حتى لو ضاع منك المكثف انت قادر انك انت تبدله بمكثف ثاني من اي بورد. يعني نحن الاهم عنا هلا سلامة. مثل ما شفتوا هلا هذا مكثف طار يعني، بس ما في عندك اي مشكلة. المهم انك انت تحافظ على البورد، مكثف ترجع بتركبه من اي بورد يعني. اوكي، هلا الخطوة الاهم هي رفع السي بي يو. خليني انا اضبط الحرارة. تمام، بسم الله. اوكي، هلا نحن بدنا نقوم بعملية رفع السي بي يو. بس خليني اظبط لكم الكاميرا شوي. اوكي تمام هيك. بسم الله الرحمن الرحيم. هلا بدنا نقوم برفع السي بي يو ان شاء الله.
كيف انا بدي اعرف انه السي بي يو صار جاهز؟ بتدخل طرف الشفرة وبتحاول انك انت تفوت. اذا فاتت معك الشفرة معناتها السي بي يو صار جاهز. اذا لا، ما تشد كتير وما تحاول لانك رح تخلع الارجل. لسه ما صار جاهز السي بي يو لحتى يرفع. كمان بده وقت تقريبا دقيقة او شوي. انتبه كتير معي. ندخل الشفرة. مثل ما شايفين طلع معنا السي بي يو، بسم الله ما شاء الله، ولا رجل عنا فيها خلع ابدا ابدا ابدا. والسي بي يو الحمد لله رب العالمين طلع معنا سليم، ما في ولا اي مشكله. ان شاء الله يكون واضح عندكم. الارجل كلها سليمه، ما في خلع ابدا. الحمد لله. بنشيل السي بي يو على جنب. هذا هو السي بي يو مثل ما شايفين، الحمد لله ولا اي مشكله فيه. بنحط السي بي يو على جنب، والبورد كونه حامي بنبلش فورا انه نحن نحط فليكس.
ايوه هلا عندنا تنظيفه اخيره للسي بي يو. مثل ما شايفين ما شاء الله، يعني نظيف كتير الحمد لله. وما في كل النقاط اللي شايفينها انتو هي رايحه، هذه نقاط جراند او نوت كونكشن، يعني نقاط تثبيت فقط. ما في ولا اي نقطه رايحه معنا الحمد لله. هلا بدنا نرفع الهارد نكمل مع بعضنا عمليه فك سي بي يو. مثل ما شايفين هذا التصوير من عدسه الميكروسكوب. مثل ما شايفين الحمد لله رب العالمين. نظافه البورد اهم شيء تكون نظافه لحتى يركب معنا سي بي يو بشكل صح. ومثل ما حكينا هدول المكثفين هاد وهاد بنرجع بنركبهم بعدين، ما في اي مشكله ابدا. تمام. نحن هلا رفعنا السي بي يو، هلا بدنا نرفع الهارد. تمام. هلا بدنا نرفع الهارد. هذا هو الهارد. يلا خلينا نثبت لكم كاميرا التصوير ونبلش نفك بالهارد ان شاء الله. هلا رح نبلش ان شاء الله برفع الهارد. طبعا هذا السي بي يو القديم اللي رفعناه نحطه على جنب، ما قلنا شغل فيه. نحن شغلنا بالسي بي يو هذا هو البورد المصقوب مثل ما شايفين اللي تعرض للثقب. بدنا نرفع منه الايسيات ان شاء الله ونركبها على هذا البورد. طبعا انا ما راح اصور عمليه فك السي بي يو والناند والاي سي. ما راح اصور عمليه الشغل بهذا البورد. راح اصور التركيب. ليش؟ لانه نحن هلا عم نفك، فهي العمليه نفسها يعني ان شاء الله. خلينا هلا نبلش بالهارد، نبلش نفك الهارد. يلي راحت معنا اثناء رفع الهارد وننظف بالقطن لحتى البورد هيك نشوف منيح شو عم يصير. طيب هلا في عندي نقطة أنا ما بعرف إذا ظاهرة عندكم على الكاميرا. نقطة هون جدا صغيرة شايفينها هون. بدي اشوف هل هي الأساس تبع الرجل اللي راحت. هلا هي المفروض تعطيني او ال، الممانعة تبعها او ال. حط على وضع الديود مود مثل ما شايفين. تمام. اخلي هذا ان شاء الله يكون هيك مبين عليكم. وقيس الممانعة وعم تجرب
بيعطيك ارضي. هلا بدنا نقيس. شايفين عطت او ال، هي النقطة عطت او ال، نحط على الارضي بتعطي ارضي، نحط عليها بتعطي او ال. تمام. انا راح شوف بطبقات على برنامج الوكس ان جي، راح شوف تأكد يعني مشان اتأكد اكثر. شوف هي النقطة هل في لها مسار او لا، مشان اذا في لها مسار خليني انا احفر بالبورد. تمام. واسحب لها الخط. هلا هو هذا المسار رايح على مكثف، هذا رايح على مكثف لجنب السي بي يو. تمام. رايح على مكثف بجنب السي بي يو. والهارد النقطة شوف طيب انا راح اشيل البورد من الملزمة. تمام. وبدي نشتغل هلا نحفر لحتى نطلع الرجل شوي تكون ظاهرة. بنغير الكتر خلاص حاج، بما انه عندنا حفر فلازم يكون الكتر جديد، راس الشفرة لازم يكون جديد. تمام. طيب بسم الله. متابعينا الكرام، هي الاي سي اللي خبرتكم عليها، وهذا هو الرجل اللي راحت. شايفين موصل له انا جمبر الى المقاومة. تمام. تمام. هي الاي سي، هذا هو البورد عن قرب بعدسة الميكروسكوب، هذا مكان السي بي يو. وهي راح فرجيكم شايفين الرجل يلي عملنا له توصيل. هي شايفينها ان شاء الله تعالى بالايام القادمه يا رب، بس الله يكرمنا ان شاء الله. راح يكون الفيديوهات كلها هيك بعدسة الميكروسكوب ان شاء الله، مشان الامور كلها تكون واضحة. مثل ما شايفين
هذا هو مكان الهارد، وهذا هو الرجل اللي راحت عوضناها، وهذا مكان السي بي يو مثل ما شايفين، وهي الاي سي، وهذا هو الجمبر. هذا راح نحط عليه جرين ماسك وننتقل الى البورد، ننتقل الى البورد الثاني اللي هو هذا البورد المثقوب، لحتى نرفع السي بي يو ونرفع الهارد ونرفع الاي سي ان شاء الله، ونعمل ريبولينج، ننظفه ونعمله ريبولينج، وبنفتح فيديو ان شاء الله بس بدنا نبلش تركيب مشان نتابع كل الخطوات التركيب مع بعضنا ونجرب مع بعض ان شاء الله تعالى. حبايب القلب مثل ما شايفين هذا هو السي بي يو بعد التنظيف، شايفين الحمد لله رب العالمين، ولا اي رجل مفقودة او مانا طالعة او الى اخره. تمام. طبعا راح افرجيكم هلا المسطرة اللي انا بستخدمها لصب الايسيات السي بي يو، خاصة فقط بالسي بي يو. مثل ما شايفين طبعا مثل ما شايفين كاتبين عليها انواع المعالجات من الاي 8 الى الاي 14، هذا اللي معنا اي 11. مثل ما شايفين نظفت السي بي يو، عم يلمع لونه جولد، ما في اثار لحروق لكسور الى الاطراف كلها نظيفة الحمد لله مثل ما شايفين، ولا اي مشكلة. تمام. هاي هي المكنة، اي شيء بيشبهها بس يكون في مغناطيس من تحت. شايفين هي فيها مغناطيس، ليش؟ علشان تثبت البورد، عفوا السي بي يو، وتعزل بين الارضية وبين السي بي يو. هي المسطرة بدها تكون جدا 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 نظيفة، لانه شبلنت او ريبولينج للسي بي يو مرة واحدة فقط. انا هيك بالنسبة لي، طبعا فيك اكثر من مرة، ولكن هذا الشيء خطير جدا على الارجل، يمكن انت تخلع الارجل، فيفترض منك انك انت مرة واحدة فقط. تمام. فان شاء الله تعالى راح نشوف كيف راح يصير شكله بعد الريبولينج او الشبلن. انتهينا من شبلنة او عمل ريبولينج للسي بي يو. صلوا على الحبيب محمد، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين، ولا اي غلطة على الاطلاق. مثل ما شايفين كرات القصدير جميعها متساوية، لا يوجد اي مشكلة الحمد لله رب العالمين. طبعا عملنا ريبولينج للسي بي يو، وعملنا ريبولينج الى الرام، عفوا الهارد او الناند. تمام، صاروا جاهزين معنا. هلا ان شاء الله تعالى راح نركب مرحلة التركيب. راح نركب اول شيء السي بي يو وبعدين الناند، او بالعكس يعني ان شاء الله تعالى. والاي سي اللي خبرتكم عنها الصغيرة بعدها موجودة على البورد القديم حتى ما تضيع. ان شاء الله اخر شي بنركبها ونعمل تيست نحن وياكم مع بعضنا ونشوف نتيجة العمل. هلا عملية تركيب السي بي يو، هذا هو السي بي يو بعد الشبلنة او عمل تكوير الكرات القصدير. طبعا تأكدنا انا عم ضيف هذا الصوت اضافي اللي عم تسمعوه حاليا، لاني انا كنت مشغل قرآن كريم على يوتيوب، وخفت انه يكون في حقوق ملكية. طبعا ظاهر جدا صوت القرآن اثناء التصوير، فانا اضطريت اني انا اسجل صوت واشرح لكم شو عم يصير، ولغيت الصوت الاصلي حتى ما ينضرب الفيديو ويصير في حقوق يطالبوني بحقوق ملكية عليه. عم بحكي انا هون وعم اقول انه تأكدنا من التنظيف، كل شيء سليم، ما في اي مشاكل، كل النقاط سليمة، ما في خلع عندك بأي نقطة. بنتأكد من سلامة البورد انه ما في اي شوائب. وهلا بدنا نحط الرزينة. ليش بدنا نحط الرزينة مو فليكس؟ الرزينة كثافتها اعلى من الفليكس، وبنحط الرزينة نحن هلا بشكل متساوي قدر الامكان. هي راح تنصهر بكل الاحوال، ولكن لحتى يكون الشغل مرتب بنحط الرزينة بشكل متساوي. و ليش؟ لانه اثناء الانصهار لو نحن بدنا نحط فليكس، الفليكس حينصهر وحيصير فيه غليان، وقت اللي بده يصير فيه غليان يمكن يزحط السي بي يو او يتحرك من مكانه بشكل كتير كبير، وبالتالي تنتزع معنا العملية ونرجع نضطر انه نحن نعمل ريبولينج مرة تانية للسي بي يو او يركب بشكل غير صحيح. فنحن تفاديا لهي المشكلة قررنا انه نحن نحط رزينة، وهذا هو الصح.
الرزينة راح تكون قلت لكم كثافتها اعلى من الفليكس، وبالتالي وقت اللي بده تنصهر الرزينة ما راح يصير في غليان مثل ما راح يصير بالفليكس. طبعا هون احنا عم نحط لزاق عازل حراري حتى ما تتأثر المكونات اللي بجانب السي بي يو بالحرارة، وحفاظا على سلامة البورد. وان شاء الله هلا بدنا نركب مثل ما شايفين عم نحط اللزاق العازل الحراري قدر الامكان على المحلات اللي ممكن يكون تتأثر بالحرارة. طبعا موضوع الحرارة بدها تكون حرارة معينة للسي بي يو، لانه حرارة زيادة السي بي يو ممكن يتعرض للتلف وللاحتراق، وبالتالي خلاص انتهى موضوع السواب وما عاد فيك تعمل اي شيء، لانه السي بي يو هو القطعة الاساسية ما بتتبدل ابدا. يعني لا سمح الله لو صار في عندك اي مشكلة بالسي بي يو رح تضطر انك انت خلاص تخسر الشغل كلياته. تمام. هلا عم نشوف اتجاه السي بي يو كيف لازم يركب. طبعا اتجاه السي بي يو واضح، ما بيحتاج يعني من الايسيات الموجودة على السي بي يو نفسها انت ممكن تحدد اتجاه السي بي يو. ما بعتقد حدا ممكن يخربط او يغلط باتجاه السي بي يو وهو عم يركبه يعني اكيد. ف ممكن الانسان على العجلة يخربط، ولكن انا بنصح بالهدوء التام جدا جدا، ما تستعجل باي شيء وانت عم تشتغل هيك نوع من الشغل. هذا النوع من الشغل حساس ودقيق جدا، وبيستحق انك انت تكون يعني مركز كتير منيح. طبعا هون عم فرجيكم انه كان في مد شي بيشبه الخيط، لازم تحت الميكروسكوب بتدقق كتير منيح وتتأكد انه ما في اي شيء ابدا، اوساخ شوائب تكون موجودة. طبعا الرزينة كمان لازم تكون نظيفة كتير اللي عم تبخرها على البورد. هلا انا هون عم حاول اني انا اركب السي بي يو بمكانه الصح قدر الامكان، حتى لما ينصهر القصدير على السي بي يو يركب مباشرة بالبورد، يلتحم او يلتصق على البورد مباشرة. هلا عملية التركيب. مثل ما انكم ملاحظين انا عم حاول اني انا وصل الحرارة الى البورد بشكل دائري، يعني بشكل متساوي، مشان كرات القصدير يلي على السي بي يو تنصهر كلها بنفس الوقت، ويصير في التحام بنفس الوقت، حتى ما جهة تلحم وجهة لا. فلازم توزيع الحرارة يكون بشكل دائري، والحرارة طبعا لازم تكون مناسبة، ما تكون زيادة كتير ولا تكون قليلة. إذا كانت الحرارة خفيفة راح تمد الطول معك كتير كتير، وطبعا ما راح يدوب القصدير، لأنه القصدير له حرارة معينة لحتى ينصهر. وإذا كانت الحرارة جدا عالية لا سمح الله ممكن أنت تضر السي بي يو عفوا أو تضر البورد. مثل ما شفتوا أنا عرضت السي بي يو للحرارة، انصهرت الرزينة، ورجعت عملت إضافة بعض الفليكس على الأطراف. طبعا الفليكس هو حيتسرب تلقائيا إلى أسفل السي بي يو، وبالتالي حيسهل عملية الانصهار وتكون عملية ذوبان القصدير أكثر أمانا، وتنصهر بالشكل الصح مشان يلحم السي بي يو على البورد. إذا بتلاحظوا معي عملية التركيب كيف الهواء عم يكون بشكل دائري وبشكل متساوي على جميع أماكن السي بي يو، حتى كل طابات القصدير أو كرات القصدير تنصهر وتلتحم على البورد. بنضل عم نوزع الحرارة بشكل دائري لحتى ينصهر، ومنعطيه هزة خفيفة للسي بي يو. هاي الهزة الخفيفة ليش؟ أول شي نحنا بعد ما يكون انصهر القصدير ونعطيه هاي الهزة الخفيفة فهو حيتحرك ويرجع لمكانه. هيك نحنا بنكون تأكدنا إن شاء الله تعالى إنه السي بي يو ركب معنا بالشكل الصح.
هيك مثل ما شايفين باللحظات الأخيرة من تركيب السي بي يو. هيك إن شاء الله بيكون ركب معنا السي بي يو بالشكل الصح 100%. وهلأ بننتقل إلى تركيب الناند. هلأ جينا على موضوع تركيب الهارد. طبعا ما بدنا ننسى الرجل اللي عمل لنا تعويض، اللي هي طلعت معنا أثناء عملية الفك مثل ما عم أشركم عليها أنا هلأ. بدنا ننتبه لها ونتأكد إنه ركبت صح. بنحط شوي من الفليكس على مكان تركيب الناند بتوجيه بعض من الحرارة حتى يكون معتدل الفليكس، ما يكون كتير زيادة. أنا بحب شوي زيادة الفليكس يكون موجود، خاصة بالأيسيات الكبيرة كتير مثل الناند، علشان التركيب يكون سهل ومرتب مثل ما شايفين كرات القصدير مع شكلها كيف ما أحلاه. وهلأ راح نبلش نركب اي سي الناند. طبعا عم نحاول مثل ما شايفين نحنا نحط تركب الناند بمكانه الصح قدر الإمكان، حتى أثناء انصهار القصدير يكون فورا التركيب بمكانه. بنبلش نحط الحرارة على الناند، بس تحس انه القصدير بلش ينصهر بالملقط بنعمل هزة خفيفة كتير للناند لنتأكد انه هي ركبت بمكان الصح. وبنضل نتعود دائما انه الحرارة تكون بشكل دائري، نوزع الحرارة غلط، انه الحرارة تكون موجهة على مكان واحد، لانه هذا الشيء راح يضر الايسية اللي انت عم تركبها ويمكن تتعطل. لازم يكون الحرارة تتوزع بهذا الشكل الدائري مثل ما انتم عم تشوفوا، حتى القصدير كله ينصهر، ما ينصهر مكان ومكان، لا تكون دائرية وسريعة الحركة عفوا. وبدها تكون ايدك يعني ثابتة وشغلك يكون مرتب علشان تاخد كواليتي حلو بعد التركيب ان شاء الله. مثل ما شايفين هلا عم نهز الناند هزة خفيفة. نتأكد كمان من الجهة التانية، خلينا نعمل هزة كمان من الجهة التانية. شايفين لاحظوا معي كيف حركنا الاي سي ورجعت مكانها، هيك متأكدنا انه الاي سي ركبت بمكان الصحيح. احنا هلا ركبنا الهارد مثل ما شايفين او الناند، وننتظر شوي على البورد لحتى يبرد من الحرارة. طبعا نحن ركبنا السي بي يو وركبنا الناند، وضل في عنا اي سي صغير اسمه اي سي لوجيك ابروم، لازم نحن نركبه محل ما عم دل عليه بالملقط. طبعا انا هذا الاي سي بتركه على الاخر اخر شي كليا، علشان لا سمح الله لو ضاع هذا الاي سي يعني موضوع صعب جدا راح يصير. طبعا بضل موجود هذا البورد على الاي سي القديم، لازم نحن نفكه. البورد القديم يلي هو مصقوب مثل ما انتم شايفين هلا خلاص يعني ما عاد ينفع، هذا البورد لازم صار تقطيع او بورد كسر يعني. شغلنا صار واهتمامنا كله بالبورد يلي نحن ركبنا عليه القطع. هذا هو البورد المصقوب اللي شايفينه انتو، والاي سي اي سي اللوجيك اساتها موجود عليه. راح احاول ان انا ارفع الاي سي وركبها بدون ما تتعرض للكسر او يصير له اي شيء ابدا. لازم احافظ عليها كتير منيح وتطلع معي بشكل سليم 100%، وركبها على البورد يلي عملنا عليه السواب او نقلنا عليه الايسيات. طبعا بعد تركيب الاي سي اللوجيك راح اعمل تنظيف الى حواف البورد واعادة شبلن يعني للبورد ان شاء الله، عشان نركب الطبقتين فوق بعض. هنجرب مع بعضنا هلا. ركبنا رفلات، ركبنا بطارية، نجرب. مثل ما شايفين عطلة وقبل.
خلي بحماده. مثل ما طبعا التاتش منه موصول مثل ما شايفين، الحمد لله رب العالمين اشتغل. راح نضويه نحطه على الشحن مثل ما شايفين، بس برامج الكاميرا هيك. ايوه مثل ما شايفين عم يشحن الحمد لله رب العالمين. شوف السحب هون، حماده صور لي 1.8، يعني سحبه جدا جدا منيح. وهذا هو الموبايل. طبعا راح اشيله على الشحن وارجع احطه مشان، وهيك بتكون نجحت معنا عملية السواب ونقل البورد من جهاز، من بورد الى بورد. مثل ما شايفين هذا هو البورد المصقوب، وهذا هو البورد العطلان الحمد لله رب العالمين. نقلنا السي بي يو ونقلنا الناند واللوجيك الاي سي. فهلا الحمد لله رب العالمين تصلح التليفون مثل ما انتم شايفين. فرجينا لكم هذا، نشوف كمان مرة ثانية. هلا صار عم يشحن واموره تمام، بس ضل نركب الطبقة الثانية ان شاء الله واموره تمام. حتى بعد ما ركب الطبقة الثانية رح صور لكم ان شاء الله فيديو لحتى نشوف كيف نحن حلينا هي المشكلة. كان معكم محمد حميد من مركز تيلي فولت ستور، مركز صيانة محترف. اهلا وسهلا فيك. لو عندك اي استفسار او اي سؤال اترك لي اياه بالتعليقات تحت، وموجود بالديسكربشن وبالوصف لينك قناتنا على او صفحتنا على الانستغرام، وفي بقناتنا على اليوتيوب العديد من الفيديوهات. لو عجبك هذا الفيديو ما تنسى تعمل لايك وتشترك بالقناة لو انت مانك مشترك، وتفعل زر الجرس ليوصلك فيديوهات جديدة.